شاركت في هذه لا غاليري هالة pour la première fois في لا غاليري. مي شاركت ديجا في دوطخ اكسبوزيسيون. شاركت بهاد لي كاتابلو طبيعه صامته. عندنا لي 3 تابلو تاع لي فلور. بوركوا لي فلور؟ انا نميل بزاف للطبيعه. خيرت الالوان لو فيولي لو روز. استعملت فيهم لاكريليك. هذا لاكريليك سور بابي. لي زوتر لا توال. لو ديرني تابلو استعملت فيه لي كريون دو كولور طبيعه صامته.